أنا اسمي حسام، عندي مرض ما له علاج. قبل أكثر من 10 سنوات هاجرت من العراق إلى أوروبا حتى أحصل عيشة أفضل من العيشة كنت عايشها، من الفقر والحطام اللي كنت بيه. طبعا اجيت إلى فقر من نوع ثاني. أول ما جيت لأوروبا عشت داخل كامب، وهذا الكامب هو عبارة عن مكان يعيشون به اللاجئين لفترة مؤقتة. ماكو شغل، الأكل ما كان يشبع. كنت أشوف الشباب اللي وياي حظوظهم أفضل من حظي، كنت أريد فلوس بكل طريقة. يعني أنا كنت أفكر، أقول أنا جيت لأوروبا وهم راح أعيش بالعوز؟ هذا الشيء مستحيل يصير. تعرفت على بنية حالتها كل الزينة، وهمين توصلها فلوس من العراق. فد يوم من الأيام حكيت لها قصة غريبة عجيبة، فهي صدقتني وانطتني فلوس. وكنت دائما كل ما أحتاج فلوس أحكي لها قصة معينة وهي تعطيني فلوس. فأني صراحة شفتها شغلة سهلة، كذبة محبوكة يصدقوها البنات. تعرفت على ثانية وثالثة وأكثر، بس أكو بيهن صارن يرفضن ينطوني فلوس، وأكو بيهن يعتبروه دين لازم أرجعه. ففكرت بحل أقوى يخلصني من ترجيع الفلوس ويسكتهم للأبد، وهيك تطور الموضوع. قمت أصور البنات بأوضاع مخلة وهن فقدات الوعي ومو بكامل قواهن العقلية، وكل ما أحتاج الفلوس ما أسوي شيء، بس أتصل بوحدة منهم، يعني لو تدز لي فلوس لو أفضحها ما كان يهمني، لأن أنا مو موجود أصلا بالفيديوهات. أنا اسمي سارة، إلي علاقة بقصة حسام اللي كان يحكيها قبل شوية. مر سنة على خطوبتي من حسام. حالته المادية زينة، مرات أحس إنه هو ما يشتغل بس عنده استقرار مادي قوي. صاحبي شي من الغموض، بس كان مشجع لفتح عائلة. بعد مدة كم شهر من الخطوبة كنا راجعين من سفرة تخييم ويا أصدقائنا. هو كان نايم بصفي، فضولي دفعني إنه أنا أحاول أتصفح بتليفونه، بس التليفون عبارة عن كلمات مرور داخل كلمة مرور كبيرة. شنو هاي الأسرار اللي عنده ما أعرف. وبيوم وأخيرا قدرت أتصفح التليفون اللي بيه الفيديوهات والصور اللي انصدمت بيهن. ما كنت أتخيل أبدا الشي اللي داخل هذا التليفون. هواية بنات داخل ألبومات معنونة بأسمائهم، وأكو مجموعة من الألبومات كاتب عليهم صفات بذيئة. طبعا الفيديوهات عبارة عن أشياء ما كنت أتخيلها أبدا، وأنتو همين ما راح تتخيلوها. القاعد يصور شكله ما موجود، بس شكل البنية وجسمها. ومن شفت هاي الفيديوهات صار عندي شك بقدراته الجنسية. بس بيومها واجهته ووعدني يحذف الفيديوهات وهو ما راح يكرر هاي التصرفات. أنا صدقت وقتها ونسد الموضوع. بس بعد شهر سمعته يتصل ببنية، والأشياء اللي سمعتها والطريقة اللي كان يحكي وياها ويا هاي البنية والتهديدات هي اللي خلتني أفرض عليه أن نروح سوا للدكتور. حسام مريض، وللأسف أكو هواية شباب عندهم مرض نفس مرض حسام. حسام يقول أنا أعرف مشكلتي قبل ما أهاجر، بس سارة فرضت علي وهددتني بفضيحة، وانجبرت أروح وياها حتى أسوي الفحوصات اللازمة حتى أسكتها. بالقانون السويدي الدكتور ما يحكي كلمة إذا كان أكو مرافق ويا المريض إلا بموافقة المريض نفسه. وافقت أن الدكتور يحكي قدامها، وقدامها الدكتور قال أنت عندك مشكلة بالأعصاب، يعني غير مؤهل للزواج. وآخر كلمة قالتها سارة وراها قطعة التواصل، أنت غير مؤهل للعلاقات، شلون تدخل بعلاقات بهالعدد؟ أنا هسه مو وحدي، وعندي جروب أصدقاء يجمعنا نفس الرغبات، وبالأحرى نفس المرض. وقمنا ما نكتفي بالاتصال وتهديد البنات. إذا شفنا واحدة من اللي مصوريهن صاعدة بث على التيك توك ندخل نحرجها، إذا ما انحرجت وانسحبت راح نفضحها. الشغلة عبرت الاستفادة وصار بيها متعة اللعب. والقصة هاي مو العبرة أنه نقتدي بهاي الشخصيات، بس العبرة منها تحذير البنات من هيج مرضى نفسيين. أتمنى تعجبكم القصة.